والله وحسمت، والله وحسمت رسميا انه رونالدو هداف هيدي السنة. خلاص هالاند تم تشخيصه انه ما حيلعب اخر مباراة قبل نهاية هيدي السنة. هالاند ما حيلعب ابدا اخر مباراة، وتم اختيار رونالدو افضل هداف لهيدا العام. يا الله يا جماعة الخير، انتم عم تستوعبوا انه هذا الرجل اخذ جائزة افضل هداف 5 مرات وتاني افضل هداف بعيد كل البعد عنه. يا اخي فرقتونا انه ميسي اخذ 90 هدف، يا اخي على راسي وعيني انجاز تاريخي هذا اللي عمله، بس رونالدو 5 مرات هداف العام، ميسي 90 هدف، 92 هدف، بس رونالدو 5 مواسم هداف السنة، هداف السنة بعمر 39 سنة هيدي السنة. يا اخي ما بتفوت بعقل يا اخي، اعترف يا اخي، اعترف انه هيدا افضل هداف، هيدا مكت اهداف، هيدا رجل الاهداف، هيدا لا يقارن بالاهداف. خلص خلص يا اخي، طول بالك يا اخي، ختم ام كرة القدم بالاهداف ولا.